السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الدرس الثاني من سلسلة ديال الدروس ديال الإكسل. كنا شفنا في الدرس الأول كيفاش نديرو ان تابلو، كيفاش نديرو لا ميزون فورم، وشفنا دي إكزومبل دو كالكول اللي هما دي فونكسيون دي فورميل اللي هما بازيك. داكوغ، شفنا لا سوم، شفنا لا مويان. داكوغ، دونك عندنا ليكزيرسيس نيميرو 2. في هاد ليكزيرسيس عندنا ان تابلو، عندنا دي كيستيون. Donc, غنبداو على بركة الله. Donc, la première question, définir la colonne 3, prix en format de type monétaire avec des décimales. Donc, les prix هما هادو. d'accord. حنا عندنا les prix بغينا نديرهم واحد format décimal. Donc, on sélectionne monétaire et décimal. d'accord. يعني يكون عندهم واحد السامبل monétaire. On sélectionne les prix غير les valeurs غير الأرقام. وغادي نجي هنا كاين plusieurs méthodes. donc سواء كنجي هنا في ستوندار غادي نكليكي غنلقى format monétaire، ولا كناخدو autre format numérique، ولا كنمشيو للفورما وكناخدو format de cellule. d'accord. ولكن كليكي بوطون دروا ناخذ فورمات سيلول. كاين بليزيور ميثود. دونك حنا غنمشيو ناخذو من هنا ستوندار وغادي ناخذو فورما مونيتير. دونك حنا غنخليو الفورما اللي عندنا باغ ديفو اللي هي الاورو. وفوي هنا عطانا دو شيفر ابخي لا فيغول فورما ديسيمال. مي الا بغيت نزيد راه يمكن لي نجي هنايا ونزيد من اوغمونتي ولا اجوتي اون ديسيمال، يعني يمكن لي نزيد في ارقام منفصله. وهنا سي بور ريدوير. داكوغ، حنا غنخليو دو décimales. Très bien. Calculer automatiquement, question 2, calcule automatiquement le numéro d'ordre des articles. Donc, بغينا نديرو هاد الليست، بغينا نديرو لها النيميروطاسيون ديالها، نصاوبت واحد لا ليست ولكن نسيتي لا نيميروطاسيون ديالها. دونك غنجي أنا هنايا بغيت دير دونك تعطيك واحد الليست اللي كبيره نورمالمون ميمكنش غنبقى انا ان اونطري دو داكور ونكتب. داكور، دونك انت خصك تلقى واحد لا ميثود اللي اوتوماتيكمون تسهل عليا. دونك نديرو 1 وغنجي نسمنو غندير 2. داكور، دونك علاش درت 1 و 2؟ دونك نعطيك واحد لا فورمول. شنو هي لا فورمول؟ دونك غنمشي ليا من 1 ل 2 غيزيد بواحد بلوس 1. دونك من 1 ل 2 راه بلوس 1. دونك غنسيليكسيون لي 2 سيلول وغنجي لهاد الكوان انفيريور droit. فهي ايسي الكيرسور ديالي كيولي واحد سامبل بلوس نوار. غندير دوبل كليك. داكور، دوبل كليك سكسيسيف. داكور، بغي بانه عطاني مشى ليا على حساب لا فورمول اللي عطيتو هنايا. لا فورمول سي بليس 1. دونك كيبقى ديما كيزيد بواحد حتى لا ديرنيير لين. نورمالمون الا كانت عندك واحد ليست اللي هي اكبر من هادي غادي يمشي لك اوتوماتيكمون. عندك مثلا واحد 100 لين غيمشي 100 لين. داكور، على حسب شحال عندك من لين هنايا. Question 3. Enregistre votre travail sur le nom de leçon 2. Donc là, déjà كنا درنا في الفيديو اللي فات درنا ان دوسيي اللي غنبقاو نسجلو فيه الخدمة ديالنا. شي enregistré sous. d'accord. دونك غنختارو لومبلاسمون اللي غنسجلو فيها. دونك حنا لو دوسيي عندنا ديجا سور لو بيرو. داكور، دونك غنمشي للبيرو. فوالا لو دوسيي بيرو، وغادي نلقى لو دوسيي اكسل. فوالا ندخل ليه، والفيشي قلنا غنسميوه leçon 2. دونك leçon 2. داكور، فوايي بان لو تيتر غتبدل حيت على حساب السميه اللي سجلت بها. داكوغ، كيعطيني هنا في لاباغ دو تيتر. اوكي. Question 3 4. Donc insérer une colonne quantité entre la colonne libellé et prix et saisir des quantités. Donc حنا بغينا نزيدو واحد لا colonne entre libellé et prix. داكوغ، يعني entre B et C. ديما في الاكسل كنمشي لا colonne دا droite. داكوغ، لا colonne اللي على اليمين. دونك B et C لا colonne اللي على اليمين هنايا هي لا colonne C. دونك غنجي هنا سي من الفوق على لو تيتر غنكليكي حتى كيعطيني واحد لا فلاش نوار. شي واحد لا بتيت فلاش نوار كنكليكي بوطون دروا وكناخد انسيرسيون. فوالا، دونك ليكسيل كيفهمني ملي كنسيليكسيون لا كولون كيفهم بانني باغي نزيد واحد لا كولون. فوالا، غنصغر شويه لا كولون هنايا بعد دوبل فلاش بحال هكا. نكبر او نصغر لا كولون هنايا. ديما كنجي هنا الفوق ماشي هنا الوسط، كنجي هنا اونتر لو سي دي في هاد دوكا اللي عندنا حنا خدامين فيه. داكوغ، هنا بيناتهم حتى كيعطي واحد دوبل فلاش اوريزونتال. ديك الساعه يمكن لي نكبر او نصغر على حساب اش بغيت انا. دونك هاد لا كولون غادي نعطيوها كوم تيتر كونتيتي. فوالا، وغندخلو دي فالور من عندنا حنايا. وصلنا لكيسيون 5. ajouter la colonne totale en E. دونك غنجيو هنا ل E غادي نزيدو واحد لا كولون توتال. سي بون، وهنا غادي نحسبو لو توتال. داكوغ، غنديرو الكالكول ديالنا. insérer la formule de calcul في la question 6. insérer la formule de calcul dans la première cellule de la colonne. دونك غنحسبو غير la première cellule. دونك هنا عندي la quantité وعندي le prix. دونك لو توتال هنا سي la multiplication. دونك لو توتال راه ما كاينينش ديما لا سوم. داكوغ، على حسب لو كان اللي خدام عليه. داكوغ، كاين دي فوا اللي كتلقى التوتال كاين لا سوم، ولكن دوطخ فوا كتلقى بانه كاين لا ملتيبليكاسيون ولا كاين المهم التوتال كاين لو ريزولتا اللي خصو يعطيني. دونك هنا عندي كونتيتي فوا لو بري لا ملتيبليكاسيون. داكوغ، غنجيو نديرو ايكال هنايا وغنكليكي على الكونتيتي وكندير فوا وغنكليكي على لو بري. ما كنكتبش لي فالور، ما نجيش نكتب لك 44 فوا 60 15 نو. علاش؟ حيت اذا درتي توتال سي بون سي جوست غيعطيك. ولكن الا بدلتي في لي فالور هنا في الكونتيتي ولا بري هاد التوتال خصها تحسبو، ما غاديش يدير لا ميزور اوتوماتيك. باغ كونطخ ملي كتخدم بلي ريفيرونس داكوغ غادي يمكن ليا نبدل في لا كونتيتي ولا في البري اوتوماتيكمون الكالكول كتبدل بلا ما نعاود ندير انا الكالكول من الاول.
d'accord. Donc حسبنا التوتال هنا قلنا سي la multiplication ديال le prix في quantité. Question 7. Recopier la formule vers le bas. Recopier la formule, c'est-à-dire انا ما بغيتش نبقى نحسب. دونك شفنا l'exercice الاول بقينا كنعاود ندير الفورمولا شاك فوا كنجي كندير ايكال هادي في هادي ولا هادي زائد هادي داكوغ. مي دابا بغينا نخدمو ندوزو حوايج اخرين افونسي شويه في الخدمه ديالنا. دونك انا بغيت دابا نحسب غير الاولى وبغيت اوتوماتيكمون نحسب اخرين باش غير بلا سوفي. دونك اش كنجي هنا كنجي هنايا لو بوان انفير دغوا حتى كيعطينا واحد الدوبل فلاش كما درنا في هاد النيميروطاسيون ديالي في النيميرو داكوغ. غنسيليكسيوني هاد لو ريزلت خرج لي حتى كيعطيني واحد بليس نوار في لو بوان انفير دغوا كليك ريسي فونسي غليسي سينو كندير دوبل كليك بحال دونك جو في انولي وغندير دوبل كليك سكسيسيف. فوايي بانه حسب لي التوتال ديال هاد لي كونتيتي وهاد لي بري داكوغ. Question 6 ou la question 8, pardon. Recopier, pardon, ajouter des 13, des 14 et des 15 respectivement le total hors taxe, 20% et total TTC. Donc, comme je suis la cellule D13. Ici, donc, un mot THT. Maintenant, respectivement, il y a savoir, un mot 20%. Voilà, 20%. Maintenant, un mot TTC. C'est bon. Alors, je suis question suivante, 9. Ajouter C14, TVA. Donc, je suis C14 ici. Un mot TVA. Très bien. Encadrer, améliorer la présentation. C'est la question 11. Encadrer, améliorer la présentation. Je suis là, mes enfants. Donc, on sélectionne le tableau كله. ناخذ غير هاد la partie الاولى ونجي on ناخذ des bordures simples. Donc, là, des bordures simples. On a toutes les bordures. Des bordures simples, c'est-à-dire la couleur, le style, tout ça, d'accord. Des bordures simples, d'accord. Mais il a besoin de un style. نقدر نسيليكسيون التابلو ديالي ونمشيو ناخذ autre bordure لتحت en bas. ناخذ autre bordure, ناخذ par exemple هذا الستيل هذا وناخذ une couleur par exemple وغنديرها contour bordure externe. غناخذ ستيل دوبل وغنديرهم intérieur. فوالا فوي بان الستيل تبدل عندنا هنايا غنحاولوا نابليكو ميم ستيل على هادو حتى هما. دونك غنمشيو ناخذ autre bordure. Très bien. غنجي لا بروميير لين غنديرها سونطري ونديرها كغا ونعطي واحد لا كولور دو فون. دونك غنديرها سونطري لي بوطون دالينيومون ايسي عندنا هذه دغوات عندنا هذه سونطري وعندنا كوش بغينا سونطري. دونك ناخذ سونطري غنديرو كغا وغنجي هنا ناخذ واحد الكولور دو رومبليساج من هاد لوتي هاد بود كولور داكوغ. غنكليك هنا سور هاد لا بتيت فلاش وناخذو اون كولور دو رومبليساج باغ اكزومبل هاد الكولور هادي. سي بون لا ميم شوز غندير هنايا نحاول هادو نديرهم حتى هما كغا نعطيهم كولور ونديرهم سونطري. هنا غنجي نسونطري هاد لي بري و لي كونتيتي داكوغ وحتى التوتال غنديرهم كلهم سونطري. تري بيان. في لا طاي يمكن لكم تكبروا لا طاي هنا باغ اكزومبل سيرتو ديال لي توتال ما باينينش بزاف نكبروا شويه نديرو لا طاي 12. اوكي سي بون. وصلنا لا كيسيون 12. دونك انسيري دي لين بور اونتري لادريس دو لا سوسيتي اونتري لادريس دي ديستيناتير اونتري لا دات اونتري لا مونسيون فاكتور. دونك حنا بغينا نزيدو نورمالمون 4 ديال لي لين à la fois. Donc, pour insérer 4 lignes à la fois, on sélectionne 4 lignes. 1, 2, 3, 4. Mais dès que la sélection me dit, oui, c'est possible. غير خصني ندير بوطون droit insérer وبيقول لي بغيت انسيري واش دينا دي كولون. دونك انا باش نقص هادشي كله غنسيليكسيوني من لي لين من هنا من نيميروطاسيون 1 2 3 et 4. غنكليكي بوطون droit insertion. فوالا غادي تانسيري 4 ديال لي لين اوتوماتيكمون. داكوغ. C'est bien, je vous donne d'autres options. Donc, supposons أنا في la première ligne بغينا نديرو l'adresse de la société, l'adresse ديال la société اللي حنا خدامين فيها اللي كتصاوب هاد لا فاكتور هادي. دونك غنسيليكسيوني من A1 حتى ل C1 وهادو بغيتهم نرجعهم لسيري وحدة دونك غنديرهم فيزيوني. غنجي هنا وناخذ هاد لو كوموند ولا هاد البوطون فيزيوني. سي بون. هنا نفس الخدمة غنديروها من A3 حتى C3 غنديرهم فيزيوني. تري بيان. دابا غناخذ هاد لي دو سيلول اللي درتهم فيزيوني غناخذ هادي وغندير كونترول وغنجي كليك عليها l'autre cellule بحال هكا. دونك هادو بغيت نعطيهم اون كولور دو رومبليساج باغ اكزومبل غناخدو هاد لا كولور سي بون. بغينا التكست ديالنا نكبرو لا طاي ونديرو واحد لا طاي دو 16 ونديرو كغا ونديرو سونطري. سي بون. غنجي نكتبو لادريس ديال جو سي با دونك ناخد ليكزومبل صافي ا بي سي وديال ديستيناتير اللي غنصيفطو لهاد لا فاكتور هادي. دونك DEF. سي بون. هنا غنجيو نكتبو لا دات نديرو لا دات. دونك غير نرد البال في لا دات اللي كتبتها اللي جيت كتبتها مانيوال كتبقى اون دات فيكس. الا كانت هاد لا فاكتور غنامبريمي دابا ونصيفطها دابا اوكي سي بون. مي سيبوزون هاد لا فاكتور غنصاوبو كيما نصيفطها السيمانه الجايه حتى لا فان دو مون. دونك انا من الاحسن ندير واحد الطريقه اللي اوتوماتيكمون لا دات كتبقى دير لها ميزاجو. دونك غنمشي انسيري اون فونكسيون دات. دونك بور انسيري اون فونكسيون في ليكسل كنكليكي على اف لي اكس. داكور.
فواير كتعطيني واحد لانفو كيكتب لي انسيري اون فونكسيون غنكليكي هنايا دونك لا فونكسيون ديالي راها دات دونك سوا كنجي في اللي كتعطينا هاد لاباط ديالك دابور غتجي هنايا كتاخد تو باش كيعطيني توت لي فونكسيون سينو تقدر تفلتريهم باغ كاتيجوري ستادير انت عارف مثلا لا فونكسيون ديالك راه بوغ لا دات اي لور غتمشي تقلب على كاتيجوري دات اي اور فوالا غتقلب على اون فونكسيون اوجوردي دونك اوجوردي واش كدير ها هي لتحت هنايا اون با الا قريت غونفوا لا دات دي جور او فورما دو دات كيعطيك لا دات ديال اليوم لا دات سيستم اللي عندك في الاورديناتور سي بوكو خاصني ديما الاورديناتور ديالي تكون اجور سيرتو الا كتخدم بها على دي دوكيمون تري امبورطون بحال هادشي ديال لي فاكتور ديال لي دوي داكور لا دات ديالي خاصها تكون اجور اوكي اوكي دونك عاطيني لو 7 داكور على حساب اش عندي في الاورديناتور ديالي دوما الا حليت هاد الفيشي بغيت نخدم فيه غنلقاه اوتوماتيكمون ويت سيبوزون لا سيمين بروشين انا بغيت نصيفط هذا حتى لا فان دي موا غنلقاه كياخد ديال لا دات ديال لا فان دي موا لا دات اللي غادي نبغي نصيفط فيها هاد الفيشي ولا نامبريمي فيها هاد الفيشي دونك غنديرو سونطري غنكبر شويه لا دات وغنديروها نعطيوها اون كولور سي بون غنديروها كرا باش لا هنا غنديرو لا مونسيون ولا غنكتبو فاكتور نيميرو دونك فاكتور numéro, pardon, oui, shift degré. C'est bon, donc غنجي هنا نديرها سونطري نعطيوها اون كولور نكبر شويه لا طاي ديالها ونديروها كرا داكور نزيد نكبر لا طاي ديال لا دات نديرو حتى 14 الا عطاني هاد دي دياز بحال هكا راه ما كاينينش انه عندي خطا نو حنا غنزيد غير لا لارجور نزيد غير في لارجور ديال لا كولون يعني غنجي هنا دوبل فلاش ونكبر شويه لا كولون سي تري بيان داكور نمشيو لا كيسيون سويفونت C'est la question 13 enregistrer de nouveau donc normalement خصني نكون خدام على واحد الدوكيمون خصني مره نسجل داكوغ علاش حيت نورمالمون واخا سجلتي اوكي سي بون ولكن الا مشاك مثلا وقع لك شي مشكل في الضوء دابا مشى لك تقطع الضوء او شي حاجه وقع لك شي مشكل في الاورديناتور طفات لك الاورديناتور دونك غتلقى مسجل غير لا بروميير بارتي هادشي كله اللي خدمناه ابري لونجسترومون ما غتلقاهش دونك انا نورمالمون خصني نكون خدام مره ندير كونترول اس ولا كنكليك على الديسكات هادي انغيستري مره خدام انغيستري خدام انغيستري سي بون Question 14. Copiez votre travail sur 3 nouvelles feuilles de votre classeur. Copiez le tableau sur 3 nouvelles feuilles. D'accord, donc on sélectionne d'abord le tableau. On sélectionne le tableau كله. Voilà. وكنكليكي عليه bouton droit, ما نكليكيش برا, كنكليكي sur la sélection, bouton droit, وكناخذ copier. C'est bon. هنا ما عنديش دي فeuilles, عندي غير feuille 1, خصني insérer d'autres feuilles. غنزيد الأولى وغنجي هنا ندير bouton droit, coller. داكوغ نحاول نقاد هادشي نكبر لي كولون فوالا وهنا لي لين باش نربح الوقت غنسيليكسيوني الطابلو كله فوالا حتى ل 11 سي بون وغنجي اونتر دو لين هنايا حتى كتعين لي فلاش بحال كيما كندير في لي كولون ملي كنبغي نكبر او نصغر واحد لا كولون كنجي هنا اونتر لونتيس يعني في لونتيس كنت كتعطيني واحد الدوبل فلاش اوريزونتال مي في لي لين خاصو يعطيني دوبل فلاش فيرتيكال كنجي اونتر دو لين وندير دوبل كليك تو سامبلومون فوايي بانه راه اوتوماتيكمون عطاني لا لارجور باغ ديفو حنا مثلا يمكن لي نزيد في لارجور ديال هذا تري بيان وندير لي دوبل كليك داكوغ نمشيو نانسيريو فوي اخرى داكوغ بوطون دروا كولي يعني ما غاديش يحتاج اشاك فوا دير واحد لا فاكتور دير الكالكول ديالها نو انت ديجا درتي الفاكتور الاولى درتي فيها الكالكول كدير لها كوبي كولي وكتبقى خدام غير على لي دوني غير على لي كونتيتي باغ اكزومبل والتوتال راه كيتحسب اوتوماتيكمون فوالا تري بيان دونك عندنا 3 فوي دابا عندنا 4 ديال لي فوي في الكلاسور ديالنا يعني انت ملي غادي تسجل الكلاسور راك كتونغيستري لي فوي كلهم ماشي كتسجل هذه بوحدها وهذه بوحدها نو كتسجل الكلاسور كله يعني كلكو سوا لو نومبر دو فوي اللي فيه حنا عندنا 4 غادي تسجل الكلاسور ب4 ديال لي فوي ما غاديش كل فوي تسجلها بوحدها نو كتسجل لو كلاسور سي بون نمشيو لا كيسيون سويفونت دونك هنا في لا دوزيام فوي كيسيون 4 donc la question 15 pardon dans la deuxième feuille trier les revues par ordre alphabétique et renommer la par tri alpha في la deuxième feuille غادي تريي لي ريفيو شنو هو لو تري هو الكلاسمون غادي نرتبهم اون اوردر الفابيتيك ولا اون اوردر كرواسون ودي كرواسون شنو اوردر كرواسون يعني دي بلي بيتي بلي غون من الصغير للكبير تري دي كرواسون سي لانفيرس من دي بلي غون بلي بيتي داكور حنا بغينا نتريو لي ريفيو هما لي بيلي هي لا كولون بي اون اوردر الفابيتيك يعني على حساب الالفا اللي كيبداو ب هما الاولين اللي كيبداو ب بي اللي كيبداو ب سي دونك غنمشيو لا دوزيام فوي
دونك غادي نسيليكسيوني الطابلو كل ما كنسيليكسيونيش غير لا كولون لي بيلي نو أنا كناخد الطابلو كله حيت لا لين خاصها تمشي كلها في لو تري خاص هاد لا لين كلها تمشي كلها في لو تري دونك غنسيليكسيوني الطابلو ما كندخلوش غير التيفيا التوتال اور تاكس هذاك الشيء كيبقى بوحدو. ألوغ دونك هنايا لو تري كنمشيو لدوني وكناخدو تريي داكوغ تريي هنا كيقول لي تريي باغ في هاد لا بواط دو ديالوغ جو في شوازيغ لا كولون اللي غندير بها لو تري أنا باغي نتريي باغ لي بيلي دونك غنكليكي هنا وغناخدو لي بيلي وهنا كنختار في الوضع هادي مكنلحقش هاد لي فالور هادو في هاد ليكزيرسيس ما نلحقوش هاد لي فالور نمشيو لأوردر دونك في الوضع عندنا ندوي أ زد إلا بغيت دير الأوردر ديكرواسون يعني ديزل يمكنلك تبدل حنا بغينا أوردر ألفابيتيك ندوي أ زد غنخليو هادو أ زد وغندير أوكي فوايي بأن راه أو راه قبل من جي قبل من ال وحتى هنا راه تبدل حيت قلنا كيمشي على حسب هاد لا كولون لو تري تمشي على حساب هاد لا كولون ممشاش على حساب النيميرو مشى على حساب لي بيلي غونومي لا فاي بارتي ألفا إلا رجعنا لا كيسيون la suite ديالها غونومي لا فاي بار تري الفا لا فاي ديالنا غنسميوها تري الفا دونك بوغ غونومي لا فاي كاين بليزيور ميثود دونك سوا كنكليكي على بوطون دروا وكندير غونومي ولا كندير تو سامبلومون دوبل كليك حتى كتولي هاد لا زون نوار بحال هكا كنافاسي ونكتب تري فوالا الفا تري بيان فاي 3 maintenant واش نطلب منا في فاي 3 Question 16. Dans la troisième feuille, trier les prix par ordre croissant et renommer-la par tri-prix. Donc la feuille, on trie les prix en ordre croissant. Il y a des masrel kbir, ordre croissant, des plus petits, plus grands. On la feuille, on s'est mis au tri-prix. Donc pour la troisième feuille, on sélectionne les tables كله. On دخلوش غير total hors taxe ou TVA donc يبقوا في بلاصتهم. Donc on sélectionne ou on sélectionne من لونتيس ما نبداش لا سيليكسيون من هنايا نو من لونتيس حيت انا ملي كندير لو تري كنديرو على حساب لو تيتر على حساب لونتيس ديال الدوله. دونك قلنا لو موني دوني trier هنا غناخدو لا كولون حنا تريي لي بري دونك غناخدو بري اش من اوردر كرواسون يعني اوردر دي بلو بوتي بلو غران الا كليكيت هنا غنلقى دي بلو غران بلو بوتي مي حنا بغينا من الصغير كبير دي بلو بوتي بلو غران اون اوردر كرواسون تزايدي وندير اوكي غنومي لا فاي با تري بري دونك غنجي هنا بوطون دروا نبدل دابا الطريقه الاولى كندير دوبل كليك والطريقه الثانيه ندير بوطون دروا غنومي ونسميوها تري بري تري بيان كيسيون سيفونت دونك باردون انا ما غنفيريفي باردون في لي بري فوايي بان لي بري من الصغير حتى للكبير داكور دي بلو بوتي بلو غران هو لوغ كرواسون من الصغير حتى للكبير في لا quatrième feuille maintenant في la question 17 dans la quatrième feuille trier les prix par ordre croissant décroissant pardon et renommer-la par décroprix غنمشيو la quatrième feuille غنtrier les prix en ordre décroissant ça veut dire de plus grand plus petit العكس ديال الtroisième feuille ديال هادي تري بري داكور تري بري درنا من الصغير للكبير دابا في quatrième feuille غنديرو من الكبير للصغير يعني ان تري décroissant des plus grands plus petits غنسيليكسيون tableau donné وناخدو trier غناخدو هنا ترياش من كولون بري وي تري بيان دابا غنبدل في لوردر حيت حنا تري كرواسون كناخدو دي بلو بوتي بلو غران مي تري دي كرواسون كنديرو العكس كنديرو دي بلو غران بلو بوتي من الكبير للصغير دي كرواسون تنازلي من الكبير للصغير فوالا اوكي ولا فوي ديالنا فوايي بانه لاحظ معايا اكبر قيمه كتكون هي الاولى من الكبير حتى للصغير العكس ديال هادي من الصغير حتى للكبير داكور لا فوي غنسميوها ديكرو بري دونك ديكرو فوالا بقات لينا une dernière question نرجعوا لا فeuille ديالنا الاولى enregistrer votre classeur voyez ben قالش enregistrer votre feuille enregistrer le classeur mais pardon هنا باقي ما درناش الكالكول وي سيبوزون انا نسيت ما درتش الكالكول هنايا واش غنعاود الخدمه ديالي من الاول لا يمكن لي ندير الكالكول على لي فeuille بربعه بويسكو عندي ميم فورمول داكور دونك واش غنديرو هنايا غنجي لا بروميير فeuille غنكليكي بوطون دروا لا بروميير نابورت كيل فeuille ناخذ اي فeuille نكليك على بوطون دروا ناخذ هذه مثلا بوطون دروا ندير نكليك عليها بوطون دروا نلقى sélectionner toutes les feuilles d'accord غناخذ sélectionner toutes les feuilles d'accord دابا راه لي فeuilles ديالي كلهم sélectionnés d'accord يعني اي حاجه غنديرها هنا غتابليك على لي 4 feuilles دونك لو توتال اور تاكس هنايا هو لا سوم ديال لي توتو كلهم لا سوم ديال هادو كلهم داكور دونك غنجي غنسيليكسيوني هادو كلهم ما نديرش ايكال وندير هادي بليس داكور نو ياخذ الوقت بزاف وسيرتو عندك ان تابلو اللي هو كبير ان غون تابلو دونك غنمشي لاكاي غنلقاو السيغما فوالا سي بون كيعطيني لا سوم ديال هادو شو غنكبر شويه لا طاي هنايا هنا التيفيا غناخدو لو توتال اور تاكس غنضربو في 20% توتال اور تاكس اللي خرج لنا غنضربو في 20% دونك غندير ايكال
غادي نكليكي على total hors taxe ما كنكتبش كنكليكي باش كيعطيني لا ريفيرونس إلا كتعرف لا ريفيرونس ديال لا سيلول نكتبها نكتب E17 داكوغ فوا D18 باغ إكزومبل داكوغ دونك هو كياخد لا ريفيرونس باش حتى إلا بدلتي في الأرقام راه أوتوماتيكمون كيتبدل هاد لو total hors taxe ولا هاد الTBI هادي فوالا أونطخي قالت لينا TTC سي total tout compris داكوغ دونك نكليكي عليها دون سيليكسيون هادوك بجوج غندير ليهم لا سوم ديالهم سينو نكلي ندير إيكال وندير هادي زائد هادي ما كاينش مشكل دونك غنسيليكسيوني باردون هاد لي دو سيلول وغندير لهم لا سوم ديالهم فوايي بان كاين بليزيور ميثود أنا غادي ندير إفاسيون نعاود دونك سوا ندير إيكال ونقول ليه هادي زائد هادي إيكال داكوغ بلس هادي سينو يمكن ليا نسيليكسيوني دو فالور وندير سيغما حتى هي صحيحة ما كاينش مشكل أي طريقة درتو صحيحة داكوغ فوالا نكبر شوية لهاد هنايا فوالا دونك غنمشي نفيريفي في لي فوي أخرين غتلقاو بأنه أوتوماتيكمون تحسب ليا توتال أوغ تاكس فيهم كلهم دونك سيبوزون أنا بغيت نبدل مثلا واحد لا فالور سيبوزون هادي الشركة الأولى ها هي سي بون غنمشي لا دوزيام سوسيتي غادي نبدل السمية ديالها باغ إكزومبل نبدل السمية ديالها غنبدل النيميرو دو فاكتور نبدل لا دات غادي نشونجي لو لا كونتيتي باغ إكزومبل هاد السوسيتي الأولى خدت باغ إكزومبل 78 هاد لا سوسيتي غتاخد مثلا غير 10 لاحظوا معايا ملي غندير أونطخي دونك فوا غندير أونطخي لاحظوا معايا هنا لو توتال داكوغ لو توتال غادي يتبدل وحتى التوتال أوغ تاكس حتى التي في هادشي كله غيتبدل داكوغ دونك لاحظوا معايا شتو تبدل هنايا 550 إلا رجعت لا بروميير فوا كانت عندي نورمالمون 3300 دونك هنايا عندنا 550 وحتى توتال أوغ تاكس تبدل تي في و تي تي سي فوالا سي تو بور هاد ليكزيرسيس نشوفكم في نوتر إكزيرسيس إن شاء الله دونك au revoir à très bientôt. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا على خير وأموركم كلها بخير إن شاء الله. دونك في درس جديد في السلسلة ديال الدروس ديال الإكسل معنا واحد ليكزيرسيس غادي نحاولوا نخدموه اونصومبل داكوغ. دونك عندنا هنا هاد لو تابلو وعندنا فيه دي كيسيون. دونك ديجا نو تابلو انا كتبت ليكزيرسيس هنايا بغينا نحاولوا نابليكيو هاد لا ميزون فورم اللي كاين هنا لو تابلو. دونك كومونسون دابور بار لو تيتر. دونك غناخدو لي تيتر كله غنسيليكسيوني على حساب لارجو ديال التابلو سيتير من لا كولون ا حتى لا كولون اف وغادي نفيزيوني هاد لي سيل. فيزيوني سافيدير غادي نشركهم غتولي سيل وحده. دونك غنجي هنايا داكوغ بوي ايسي هنايا انا في الغيبون اكاي هنا في هاد لوتي هذا كيتسمى فيزيوني ايسونتري. دونك غنكليكي هنايا لاحظتوا معايا كتولي سيل وحده. دابا ملي كنبغي نسيليكسيوني كنكليكي غير مره واحده حيت ولات سيل وحده. دونك غادي نكبر شويه لا تاي جو في لو ميتر اون غرا. غنبدلو في لا بوليس من هنايا. دونك عندنا باغ ديفو اريال نقدر انا نبدلها ناخذ شي بوليس اخرى نديرو اريال بلاك داكوغ. هنا بور لا كولور دونك غادي ناخذ اون كولور دو فورم من هاد لوتي رومبليساج كولور دو رومبليساج من هنايا ناخذ باغ اكزومبل هاد لا كولور هادي. دونك الا بغينا نديرو ليها واحد الكونتور واحد البوردور دونك غنسيليكسيونيو وغنكليكي على لي بوردور من هنايا وناخذو مثلا هادي بوردور اكستيريور ايبيسي بوردور اكستيريور ايبيسي فوالا سي بيان. نمشيو مانتونون لو تابلو. دونك لو تابلو سيل فو بلاي دونك الا بغينا هاد لي تيتر اللي عندنا هنا يكونوا بهاد لا لينيومون ستادير يكونوا بحال هكا تكون كتبه تحت بعضياتها داكوغ. دونك هنايا كاين دو ميثود. الميثود الاولى نقدر يعني ملي كنكون كنكتب كندير الت مع اونطري كنكتب مثلا لون ندير الت اونطري لاحظتوا بان هذه كتهبط هنايا داكوغ. جو دو كليك ايسي هنا الوسط كندير الت مع اونطري داكوغ وكنكمل. الميثود الثانيه جو في انولي باش نوريكم الطريقه الثانيه. الطريقه الثانيه كنسيليكسيونها لي كلها وعندنا واحد لوتي renvoyer automatiquement. Donc on a نقرا واش كدير لنا هاد لا كوموند هادي rendre tout le contenu d'une cellule visible dans une cellule d'accord en l'affichant sur plusieurs lignes d'accord.
السطر الاول السطر الثاني يقدر يكون عندي حتى تخوازيام لين الا كان عندي تكست كبير شويه. دونك انا كنكليك على غونفويي اوتوماتيكمون. وي غتقول لي ما عطاتناش نورمالمون هنا ملي كنكون لارجون مكبر لارجون ما تعطينيش، خصني نصغر لارجون ولا نكبر لا تاي ديال التكست. دونك جو في ديمينيي لارجون ديال ليكون بحال هكا. فوالا فويي ماتنون راه كيتابليكي لي هذاك الستيل اللي درت غونفويي الين اوتوماتيكمون. وغادي نجي غندير لالينيمون سونتري فيرتيكال اوريزونتال. داكوغ غنديرو هادي اليني او سونتر aligner le texte afin qu'il soit centré entre le haut et le bas de la cellule. وهذه حتى هي c'est centrer votre contenu. Voilà. غنديرو gras. غنكبر شويه لا تاي ديال التكست 12 باغ اكزومبل. وهنا غادي نعطي واحد لا كولور دو رومبليساج من هنايا باغ اكزومبل هاد لا كولور هادي. داكوغ مانتونو غادي نسيليكسيون التابلو كله وغادي ندير ليه واحد بوردور. دونك غنجيو هنا غنكليك هنايا وغناخدو اوتر بوردور حيت هاد لي ستيل اللي عندي كلهم ما غاديش يعطيوني بحال ما كان عندي هنا في التابلو كما عندي هنا. داكوغ غيكون عندي بوردور سامبل باغ اكزومبل خديت لي بوردور يعطيني غير دي بوردور سامبل. انا باغي شويه ليبيسيور تكون واضحه. داكوغ دونك غادي ناخد لو تابلو كله وغادي نمشي هنايا وغادي ناخد اوتر بوردور. داكوغ كنكليك على هاد لوتي هذا ولا هاد لو بوطون هاد لا كوموند هادي وناخدو اوتر بوردور. دونك غناخدو هذا نقدر نبدل لا كولور. دونك انا نخليه اوتوماتيك وغادي نكليك على كونتور اي انتيريور بجوج. داكوغ فوالا غندير اوكي. غادي ناخد هاد لي فالور هادو كلهم نسيليكسيوني هاد لي كولون هادو كلهم اللي غادي نحسب فيهم وغنديرهم سونطري. داكوغ وحتى هما غادي نكبر ليهم لا طاي ديالهم سي بون. غادي نجي هاد الماتيريال هذا كله هاد لي زيليمون اللي عندي هنايا حتى هما غادي نكبر شويه لا طاي هنايا غنديرهم كغا ونعطيهم كولور دو رومبليساج. داكوغ نعطيهم لا كولور دو رومبليساج ميم كولور. داكوغ نزيد نكبر شويه هاد لا كولون هادي سي بون اوكي. بقى لنا التوتال. دونك غنكليك على هادي حتى هي غنعطيها كولور دو فون وغنعطيها بوردور اكستيريور ايبيسي ونجي هنايا. داكوغ غادي نحسب التوتال ديال لي بينيفيس حتى هي غنديرها بوردور ايبيسي كتبقى مسجله لي نورمالمون هنايا ونعطي واحد لا كولور سي بيان. هنايا الا شفنا في لي بري داشاي دو فونت عندنا واحد سامبول مونيتير. داكوغ واحد دوفيز. داكوغ عندنا الاورو. دونك الا بغينا نديرو سامبول مونيتير غنسيليكسيوني لي كو دو فونت داشا وكنجي هنايا كنقلب على فورما مونيتير. داكوغ فوالا فورما مونيتير. وي عندنا اورو مي الا كنت انا في الخدمه ديالي بغنخدم بالدرهم غنخدمو بالسامبول مونيتير ديالنا حنا بغنخدم بالدرهم. هنا ما لقاهاش. الا مشيت للمونيتير او مشيت اوتر فورما نيميريك وقلبت في المونيتير ما غاديش نلقاها. داكوغ نكتب لي دي حتى ما كايناش. دونك بحال الا ما كانش عندي واحد سامبول مونيتير بغيت نزيدو. ملي كنزيدو كنمشي للبانو دو كونفيغوراسيون. دونك غنجي هنايا ديماري وغادي نكتب بانو دو كونفيغوراسيون نكتب بي ا ان فوالا بانو دو كونفيغوراسيون ندخل ليها. غادي نقلبوا لواحد لوبسيون اورلوج اي ريجيون اورلوجي ريجيون. داكوغ غنكليك عليها. غادي نعاود ندخل للريجيون نكليك على ريجيون وهنا غادي نقلب ناخذوا هادي بارامتر سوبليمونتير. غنكليك على بارامتر سوبليمونتير تري بيان. هنا فوايي في هاد لا فenêtre عندنا بليزيور اونغلي. هاد لي زونغلي هما ديال فور شوم نومبر سامبول مونيتير اور دات هادوك تسموا دي زونغلي. دونك غناخذوا لونغلي سامبول مونيتير وغنجي هنا ردوا معايا البال خاصني نجي لهادي سامبول مونيتير وغادي نكتب لي دي اش كتب درهم دي اش بحال هكا وندير ابليكي ابليكي باش يتابليكي لي في الكلاسور ديالي ديريكتومون. نمشي غنلقاها تابليكات ليا اوكي ابليكي اوكي جو فيرم. دونك نرجع ليكسل غنلقاها بانها تابليكات ليا فويي. دونك انا ملي كليكيت على ابليكي تابليكات ليا ديريكتومون هنايا. غادي نكبر شويه هاد لاكولون هادي وحتى هادي حتى هي. دونك الا عطاكم دي دياز غنكبر غير لاكولون راه ماشي ايغور غنكبر غير لاكولون نزيد في لارجور ديال لاكولون ديالي تري بيان. دونك قلنا ملي كنبغي نزيد واحد السامبول مونيتير ما لقيتوش في الفورما في لي فورما اللي عندي هنايا. داكوغ كنمشي لديماغي ونكتب ليه هنا في لا زون دو ريشيرش نكتب لي بانو دو كونفيغوراسيون. كندخل بانو دو كونفيغوراسيون سيل فو بلي كنقلب على اورلوجي ريجيون كندخل لريجيون. دونك غيعطيني واحد لا فenêtre هنايا غادي نكليكي على بارامتر سوبليمونتير. بارامتر سوبليمونتير غناخد سامبول مونيتير ونكتب السامبول اللي بغيت انا هنايا وندير ابليكي وندير اوكي. داكوغ اوكي نكملوا دابا. دونك بقى لنا دابا الكالكول. دونك هنايا نورمالمون كيقول لنا دونك نكبر شويه هاد اللاين هادي نزيدو في لاطاي هنايا 14 فوالا سي بيان. وحتى التوتال هذا نكبرو شويه نديرو تا هو نديرو 14 في التوتال تري بيان. دونك هنا سيل فو بلاي بغينا نحسبوا لا مارج يونيتير هي الاولى. دونك نورمالمون هنا عطيني فورمول. دونك لا مارج يونيتير ايكال لو بري دو فونت موان لو بري داشا. دونك حتى واحد
هاد الماتيريال شريتيه بواحد الثمن وبعتيه بواحد الثمن، بغيت تعرف راسك هذاك الماتيريال واش بعتي فيه ولا خسرتي فيه، الثمن اللي كتبيع به كتنقص منه الثمن اللي شريتيه به. داكوغ، شريتي مثلا واحد بورطابل، خدتي واحد 1000 درهم، ابخي جو سي با المهم بغيت تبيعو بعتيه بواحد 500 درهم، دونك كتعرف راسك واش ربحتي فيه خسرتي فيه، وغتقول لي راه خسرت فيه، ولكن لا فورمول اللي كندير نورمالمون راه هي داك الثمن اللي بعت به كنقص منه الثمن اللي شريت به. انا بعتو ب 500 وفايت لي الشاري ب 1000، يعني 500 ناقص 1000 هي موان 500، دونك انا خسرت 500 درهم. داكوغ. سينون باغ اكزومبل شريتي شي ماتيريال اخر مثلا ب 1000 درهم، ابخي بعتيه ب 1500، بعتيه ب 1500 درهم، دونك 1500 درهم كتنقص من 1000 درهم اللي شريتي بها، دونك كتبقى 500 درهم في الربح. داكوغ، يعني راك ربحتي 500 درهم. دونك ناخذوا البري دو فونت، يعني الكو دو فونت موان الكو داشا. دونك غنكليك هنايا، جو كومونس بار لو سين ايكال، كنكليك على الكو دو فونت وكندير موان. داكوغ، لاحظتوا معايا هنا ما كنكتبش، ديجا شرحناه في لي فيديو اللي فاتوا. داكوغ، ما كنكتبش في الاكسل، كنكليك على الفالور ديالي. سينون راك عارف لا ريفيرونس نكتبها ديريكتومون. شنو هي لا ريفيرونس؟ قلنا هي لادريس ديال هاد لا سيلول، لادريس ديالها هي سي 4. نورمالمون انا ملي كنكليكي راه كيعطيني لا ريفيرونس، دونك قلنا سي 4 سي لو كو دو فونت موان، لاحظوا معايا ملي كنكليكي كيعطيني اوتوماتيكمون لا ريفيرونس موان بي 4 اللي هي الكو داشا. دونك كو دو فونت موان كو داشا، فوالا جو فاليد، كندير اونطري. دونك انا باش ما نبقاش نعاود كل مره ندير ايكال الكو دو فونت موان الكو داشا، كنكليكي على هاد الريزولتا اللي خرجت لي هنا في مارج يونيتير، كنجي لهاد الكوان انفيريور دروا، لاحظوا معايا الكيرسور كيولي واحد بلوس نوار، كليكي ونغليسي فيغ لو با، فوالا لاحظتوا معايا. دونك جانيول باش نعاود، دونك كنجي هنا كيعطيني بلوس، واحد بلوس ولا كخوا نوار، كليكي ونجر لتحت، سينون ندير دوبل كليك سيكسيسيف. داكوغ، كندير دوبل كليك بحال هكا بالزربه، دوبل كليك سيكسيسيف. تري بيان. ابخي البينيفيس، دونك انت مثلا في بياسه وحده ربحتي، مثلا في هذه بالنسبه للامبريمونت، بعتي واحد لامبريمونت ربحتي فيها 150 درهم، شريتها ب 500، ابخي بعتها ب 650، يعني ربحتي فيها 150. ولكن انت بعتي بعتينا في مين؟ بعتي 9000 بياسه، 9000 امبريمونت، دونك غتاخذ هاد لا مارج اونيتير غضربها في لا كونتيتي. دونك هادو دي فورمول سامبل باينين، دونك غناخذوا هاد لا مارج اونيتير غنضربوها في كونتيتي. دونك غنجيو هنايا غنديروا ايكال، دونك باش ما بديت، دونك مارج اونيتير فوا كونتيتي، ولا كونتيتي فوا لا مارج اونيتير، 4 في 2 2 في 4 سي لا ميم شوز. داكوغ، دونك غنقول ليه دي 4 يعني لا مارج اونيتير فوا، داكوغ باردون، فوا لا كونتيتي، دونك دي 4 فوا او 4، جو فاليد. وكما درنا في لا مارج اونيتير غنجي هنايا نكليكي هنايا، نجي لو كوان انفيريور دغوا، دوبل كليك سكسيسيف، ولا نكليكي ونجر حتى لا دانيير سيل. دونك غندير دوبل كليك، فوايي بانه حسب لي البينيفيس ديال هاد لي زيليمون كلهم. بقى لينا التوتال، دونك في التوتال سيل فو بلي كنكليكي هنايا، ما نجيش نسيليكسيوني ناخذ هاد السيغما باش كنحسبوا لنا لا صوم. داكوغ، هادشي ديجا شفناه في لي فيديو اللي فاتوا. دونك انا الا كليكيت هنا غيعطيني الصوم اوتوماتيكمون في هاد لا سيل اللي تحت منها. داكوغ، ما يعطينيش هنا. داكوغ، غنعطيكم اكزومبل. دونك غنسيليكسيوني، لاحظوا معايا ملي غندير لا صوم، لاحظتوا معايا فين عطاني هنا. دونك انا باغي لا صوم في هاد لا سيل هادي، دونك في هاد لو كا غنسيليكسيوني هنايا هاد لا كاز اللي باغي نحسب فيها، ولا هاد لا سيل اللي باغي نحسب فيها، وغادي نمشي نكليكي على الصوم. دونك فوالا هنا كيسيليكسيون كاع لي سيل اللي هما فوق منا. داكوغ، هنا غندير اونطري، حيت هاد لا سيل هادي فيد ما فيها حتى شي حاجه، بحال فيها زيرو. داكوغ، غندير ما غاديش اتري في الكالكول ديالي. مي سيبوزون كانت عندي شي فالور هنايا وبغيت نحسب غير هادو بوحدهم من 100 بلا ما ندخل هاد لا فالور هادي، غنسيليكسيوني، غنجي غندير بحال هكا باغ اكزومبل وغندير اونطري. داكوغ، فوالا دونك نعطيني لا سوم ديال لي بينيفيس ديالي في لو موا ديسمبر 2019. سي بون. دونك بقات لينا حاجه وحده هي نسجلو هاد الدوكيمون، نونجسترو هاد الدوكيمون نسجلو عندنا في البيرو. داكوغ، في ان دوسيي اللي غادي نكريوه سور لو بيرو، نبقاو نسجلو فيه لي طرافو ديالنا. دونك غادي نمشيو سيل فو بلي، سوا كنكليك على هاد لا ديسكات من الفوق، سينون لاحظتوا حداها كيعطينا واحد الكيرسي، واحد الراكورسي كونترول اس، كونترول اس من الكلافيي. داكوغ، ولا كنكليك على فيشي، داكوغ انجستري سو، وكنقلب على لومبلاسمون اللي بغا نسجل فيه من هنايا. داكوغ، ناخذ لو بيرو، دونك عطاني البيرو، ندخل للبيرو. دونك ايسي بغيت نكري ان دوسي، دونك سوا كندير بوطون دروا ناخذ ان نوفو دوسيي. داكوغ، ولا كنكليكي هنا الفوق، ها عندكم هنايا كتلقاو واحد نوفو دوسي حدا اورغانيزي نوفو دوسيي. هاد الدوسي باغ اكزومبل غنسميو اكسل. فوالا غادي ندخل ليه، غندير ليه اوفرير. فوالا هنا كيطلب مني ندخل واحد، نعطي له نون الفيشي ديالي. دونك الفيشي غنسميو باغ اكزومبل exercice 3 et je clique sur enregistrer. C'est bon. Donc vous voyez maintenant le fichier, le classeur ديالنا ولا سميتو exercice 3.
دونك غادي نسدو، غادي نمشي للبيرو، غادي نلقى لو دوسي اللي كريينا اكسل داكوغ سور لو بيرو، ندخل ليه غنلقاو وسط منو لو فيشي اكزرسيس 3. فوالا غندخل ليه. دونك سي تو بور هاد ليكزرسيس، نشوفكم في ليكزرسيس الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس الرابع ليكزرسيس 4 في ليكسل. دونك عندنا بتي تابلو. دونك ديجا هنا هذا صوبناه يعني بالفورمول ديالو لا كوريكسيون بكلشي داكوغ. دونك نحاولوا هادشي درنا هنا ابليكيو على هاد التابلو. دونك عندنا لو تابلو، اول حاجه غنبداو بها هي لا ميزون فورم داكوغ. دونك غنسيليكسيون لو تابلو، غادي نعطي واحد ستيل دو بوردور بحال اللي عندنا هنايا. دونك ايسي غادي نمشيو نكليكيو على بوردور من هنايا، باردون هاد لوتي هذا، وغادي ناخدو اوترو بوردور. دونك انا ستيل دو بوردور غناخدو هذا، وغادي نابليكي على لي بوردور انترن اكسترن داكوغ. دونك كونتور اي انتيريور بجوج، وغندير اوكي. تري بيان. غناخدو لا بروميير لين، غادي نابليكيو على واحد لا كولور، غادي نكليكي على هاد لوتي دو رومبليساج من هنايا، وغادي نعطيها هاد لا كولور هادي. بور لو تكست غادي نديرو اون غرا، وغنعطيو لا تاي 14 داكوغ. دونك هنا اوتوماتيكمون، حيت انا ماكتيفي هادي غونفويي اوتوماتيكمون اللي شفنا في ليكزيرسيس 3 داكوغ. يمكن لكم ترجعوا الفيديو اللي فات، راه غتلقاوه لو لين ديالو الفوق في لا فيديو ادروات دو ليكرون داكوغ. دونك يمكن لكم ترجعوا وتشوفوا كيفاش كنديروا هاد غونفويي الين اوتوماتيكمون داكوغ. هنا لا ميم شوز. دونك نعطيهم كولور غرا وغنكبر لا تاي، سي بون داكوغ. نمشيو دابا لو كالكول. Donc, on a accordé une remise de 2% pour les clients dont leur taxe dépasse 10 000. On a accordé une remise de 2% لمن les clients اللي عندهم leur taxe أكثر من 10,000 درهم، اللي عندهم في البروت leur taxe أكثر من 10,000 درهم. من اللي عنده أقل من 10,000 درهم عنده 0%. داكوغ. الوغ في هاد لوكي كيفاش غندير؟ انا ماشي غادي نقلب هاد السيد مثلا هنايا، غادي نجي نباليز غنلقى البروت leur taxe ديالو راه سوبيريور على 10,000، غادي نجي نكتب لي 2%. نو، نبغي ندير واحد لا فورمول اللي اوتوماتيكمون تحسب لي، سيرتو لو كان عندك ان غران تابلو، واحد لو نومبر كبير دو بيرسون، يمكنش انا كل واحد غنمشي نبقى، وبغيت اوتوماتيكمون نبدا نخدم بلا ريفيرونس ديال لا سيد داكوغ. يعني ابخي ملي غادي نحسب لا ريميز غادي نحسب مونطون ريميز نيت اور تاكس. دونك كيفاش غنديروا هادشي؟ هنا شفنا عندنا اون كونديسيون، هاد السيد هذا غادي ياخذ 2% مي ا كونديسيون ان البروت اور تاكس ديالو يكون سوبيريور على 10,000 داكوغ. الا كان سوبيريور على 10,000 اوكي عنده الحق 2%، سينو كتعني العكس، الا كان 1 في 10,000 راه عنده 0%. دونك ايسي دونك سوا كنجيو ملي كنديروا لي فونكسيون اللي شفنا لا سوم لا موين، كنكليكي هنايا كناخذ اوتر فونكسيون، وغيعطيني واحد لا بواط دو ديالوغ من هنا، وغنختار لا فونكسيون اللي بغيت انا. سينو وهذه غنتعاودوا نخدموا بها من دابا، كنجيو هاد اف لي اكس. دونك هاد اف اكس كدير لي سي انسيري اون فونكسيون، يعني حتى لي فونكسيون اللي شفنا لا سوم ولي فونكسيون كلهم داكوغ. لا بليبار ديال لي فونكسيون اكسل كنلقاوهم هنايا داكوغ. دونك غنكليك على اف لي اكس. دونك الا لقيت لا فونكسيون ديالي هنايا طوميو غناخذها وندير اوكي. بحال الا ما لقيتيهاش دخلتي شي فونكسيون ما لقيتيهاش، هنا كنجي هنايا كناخذ. دونك الا كتعرف با كاتيجوري، سيبوزون انت لا فونكسيون عارف بان مثلا غديرها في لا داتي اور، دونك غتاخذ لا كاتيجوري داتي اور، عارفه بان ماتي تريغ غتاخذ ماتي تريغ، وعارفه ستاتيستيك عارفه في لا ريشيرش غدير ريشيرش. مي الا ما كنتش عارف انا لا كاتيجوري ديال لا فونكسيون ديالي غناخذ تو. دونك هنا كيعطيني توت لي فونكسيون، بيان سور لي فونكسيون سون كلاسي اون اوردر الفابيتيك. دونك انا غنقلب على سي، نقدر من الكلافي نكليك هنا الوسط بعدا على اون فونكسيون كما كانت وندير اس اي بزربه داكوغ. دونك يعطيني كاع لي فونكسيون اللي كيبداو لي باس اي. دونك انا باغي سي هي هذه، وغندير اوكي. دونك هنا عندنا اون كونديسيون داكوغ، عندنا شرط. دونك سي كوا الا قلنا اكوردي اون ريميز 2% بور لي كليون دون لو تاكس ديباس 10,000. دونك انا ابليكي لو تيست ديالي على اش؟ على لو بروت اور تاكس، انا خدام على باليز داكوغ، على لا بروميير بيرسون. دونك غنكليكي على البروت اور تاكس دو باليز، غنكليكي هنايا. دونك بحال كنقول لي سي هاد لو كونتوني ديال هاد لا سيلول اللي هي بي 5 اي سوبيريور ستريكتومون. دونك غنقول لي سوبيريور داكوغ ستريكتومون على اش؟ على كومبيان؟ على 10,000، على 10,000. فوالا. دونك الا مشيت لا فونكسيون غتمشي لهاد لاكاز اللي هي بي 5 وغادي تقلب، الا لقات لا فالور اللي فيها اكبر من 10,000. دونك في هذيك اللحظه غادي يعطيني 2% فالور سي فري، سا فو دير ان لا كونديسيون ديالي راها فغي. دونك غادي يعطيني
2%. فالور سي فو، فالور سي فو كتعني العكس، يعني الا كانت هاد لا فالور اللي في بي 5 اقل من 10000 درهم، دونك ما عندوش الحق في الريميز، عنده 0%. داكوغ. دونك نعاود، قلنا هنا في تيست لوجيك بي 5، شنو هي بي 5؟ بي 5 هو البروت اور تاكس، حيت حنا في لا كونديسيون قلنا عنده الحق في 2% اي سي لو بروت اور تاكس ديباس 10000. دونك سي لو بروت اور تاكس est supérieur à 10 000. Donc إلا كان supérieur à 10 000 غادي تجي فالور سي فغي، فالور سي فغي كتعني بأنه supérieur، يعني مشات لاكاز وقلباتها لقات لا فالور اللي فيها كبر من 10000، دونك كتعطيها 2%. فالور سي فو إلا ما لقات أقل من 10000 ما غاديش نخليها خاوية، داكوغ. في هاد لوكا غادي نكتبو 0%، داكوغ، غادي نكتب ليها 0%. فوالا غندير اوكي. لاحظوا معايا عطاني 0,02 راه هي 2% نورمالمون، داكوغ، يعني لا فونكسيون ديالي راه صحيحة. إلا بغيت نرجعها 2% غنكليكي هنا، غتقلبوا على هاد في الجروب نومبر، غتقلبوا على 60 دو بورسونتاج، غتكليكيو عليه بحال هكا. فوالا دونك انا باش ما نعاودش الكالكول ديال الاخرين غندير نفس الطريقه اللي درنا في لي فيديو اللي فاتوا، كنغوكوبي لا فورمول فيغ لو با، غنجي هنا كتعطيني بلوس نوار، كليك ريستي فرونسي غليسي فيغ لو با، داكوغ. الان باش نعاود مزيان، دونك خصني نورمالمون سيليكسيوني هذا الرميز اللي حسبت، كنجي هنا لو كوان انفيريور دروا ديما هنا على اليمين، داكوغ، لتحت حتى كتعطيني واحد بلوس نوار، نكليكي ونجر لتحت. لاحظوا معايا هنا عطاني 2%، هنا عطاني 0%، علاش؟ حيت لو بروت اور تاكس سي انفيريور على 10000. حنا قلنا امتى غيعطينا 2% ديباس، يعني الا كان كبر من 10000، اقل من 10000 راه كتعني 0%. فوي ايسي هو 2000 2%، حيت هنا كبر من 10000، هنا 0% وهنا 2%، داكوغ. هادو كلهم غنديرهم سونطري. تري بيان. نمشيو دابا للمونطون غوميز. دونك المونطون غوميز شنو هي لا فورمول اللي عندنا؟ ام ار ايكال بي اش تي فوا ار، يعني هاد المونطون غوميز كيساوي هاد البروت اور تاكس فوا هاد لا غوميز اللي حسبنا، هادي في هادي، داكوغ. غنكليك هنايا، دونك عندي فورمول سامبل، ما عندي لا كونديسيون ولا شي حاجه، غنديرو ايكال، غادي نكليك على البروت اور تاكس وغندير فوا، وغادي نكليك على لا غوميز، داكوغ. بي اش تي يعني بروت اور تاكس فوا ار فوا لا غوميز، كونطري. فوالا كنكليك هنا ونجي نغوكوبي لا فورمول فيغ لو با، سي بون، حتى هما نديرهم سونطري. نيت اور تاكس، دونك نيت اور تاكس عندنا لا فورمول هي بي اش تي يعني البروت اور تاكس كنقصوا منه موان ام ار، موان المونطون غوميز، ماشي الغوميز، موان المونطون غوميز. دونك غناخذ هذا البروت اور تاكس هذا غنقصوا منه هذا المونطون غوميز اللي حسبنا حنايا. دونك غادي نكليك هنايا، غندير ايكال، غنكليك على البروت اور تاكس، غنولي موان لو مونطون غوميز، داكوغ. غندير اونطري، فوالا غادي نغوكوبي لا فورمول، داكوغ، وغندير سونطري. دونك هنا نورمالمون هاد السيد باليز كان غيخلص في الاول، داكوغ، باقي ما درناش ليه لا غوميز ديالو، دونك غادي يخلص 11780 درهم باغ اكزومبل. مي ابخي قلنا غندير واحد ريدكسيون ديال 2% اللي هي 235 درهم، غادي يخلص غير 11544.4، داكوغ. مي اللي كيكون عنده 0% نورمالمون راه كيبقى عنده هذاك البغيتو تاكس هو اللي كيخلص. شتوها انا 8440 غيخلص 8440 حيت ما عندوش لو بغيت كبر من 10000 درهم، داكوغ. دونك هذا سي ان اكزرسيس سامبل نورمالمون باش نداو به لا فونكسيون سي اللي هي مهمه بزاف في الاكسل. غادي نشوفوا دوطخ اكزرسيس ان شاء الله غادي نفهموها ان شاء الله مزيان. دونك نتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم واستفدتم منه. دونك حاولوا تبارطاجيو هاد لي فيديو مع الاصدقاء ديالكم يستافدوا منهم حتى هما. نقول لكم نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في درس جديد إن شاء الله في الوورد. دونك غادي نكملو في داكشي اللي خدمنا في الفيديو اللي فات. دونك اللي ما شافش الكور ديال لي فورم اوتوماتيك يعني الفيديو اللي فاتت راه غادي يلقى البيان ديالها الفوق في لا فيديو الفوق، داكوغ. دونك غادي نكملو قلنا في لي فورم اوتوماتيك وغادي نخدمو بلي زيماج. دونك بغينا نصاوبو هاد الدوكيمون هذا، داكوغ. دونك عندنا لي فورم اوتوماتيك وعندنا 3 زيماج وعندنا واحد لو تيكست هنايا، سي بون. دونك غناخدو ان نوفو دوكيمون. هنا اول حاجه غنبداو بها هي لا ميزون باج. اذا رديتو البال هنايا لا باج ديالي راها ماشي بالغونطاسيون اللي كتكون باغ ديفو اللي هي بورتري. بورتري سا فو دير تكون بهذا الشكل هذا، وي بانها مختلفه على لي زوطخ باج. دونك حتى هادي بيزاج، فوالا هادي بيزاج حتى هي،
فوالا باغ اكزومبل هاد اكزيرسيس 5 هذا الا شفنا الفورما ديال لاباج ولا لوغوتاسيون ديال لاباج اللي هي اللي كتكون باغ ديفو راها بورتري مي لاباج اللي حنا غنخدمو عليها مختلفه في لوغوتاسيون راها بيزاج بيزاج الا كندير شي دوكيمون بحال ما هذا ولا شي دوكيمون في ان تابلو دو بليزيور كولون كنحتاجو نبدلو لوغوتاسيون دو لاباج الوغ غناخدو نوفو دوكيمون دونك فويي ايسي باغ ديفو كيعطيني لوغوتاسيون بورتري جو في شونجي لوغوتاسيون دونك نمشيو لميز اون باج orientation عندنا جوج ديال لي تيب دورينتاسيون عندنا بورتري وعندنا بيزاج دونك حنا نرجعو بيزاج فوالا دونك لاحظتوا بان لورينتاسيون دو لا باج ديالي راه تبدلات تري بيان غادي نمشيو نانسيريو دي فورم اوتوماتيك دونك نمشيو لانسيرسيون فورم وكناخدو لا فورم اللي غادي نخدمو بها دونك غناخدو باغ اكزومبل هادي ريكتونغل ا كوان اروندي دونك غادي نكبر شويه هاد لا فورم هادي وغادي نبدل في لا كولور دو فورم دونك سوا كنجيو لغومبليساج كناخدو اون كولور ولا من هنا ستيل دو فورم وتاخدو لا كولور اللي بغيتو داكوغ باغ اكزومبل هاد لا كولور نقدر نبدل حتى في ليفي ديال لا فورم نجي لافي دو فورم افي هنايا ونختارو الشكل اللي عجبكم داكوغ دونك بالنسبه لينا غناخد هاد الشكل هذا دونك انا باش يمكن لي نكتب على هاد لا فورم كنكليكي بوطون دروا حتى كيعطينا 4 ديال الفلاش كنكليكي بوطون دروا داكوغ وكندير اجوتي دو تكست دونك انا غادي نكتبو لو تيتر اللي عندنا دونك انفيتاسيون داكوغ وغادي نشونجي la mise en forme ديال le texte. Donc on sélectionne le titre, on va sur l'accueil, je vais agrandir la taille un peu, d'accord, on a par exemple. Donc soit من هاد A grand A le petit A ولا كناخذو من l'échelle directement. Donc on a 36 غندير gras غادي نبدل la police من هنايا donc عندنا par défaut calibré je vais changer la police غناخذو par exemple غناخذ هاد الستيل هذا Arial voilà. هنا la couleur ديال le texte donc soit كتجيو هاد A تبدلوا la couleur من هنايا داكوغ فوي بان لا كولور كتبدل سينون يمكن لي نرجع للمنيو فورما ولا الغيبون فورما غنلقاو دي ستيل وورد ارت عندنا دي ستيل وورد ارت واختاروا الستيل اللي بغيتو نتوما داكوغ غناخذ هاد الستيل هذا باغ اكزومبل اوكي سي بون هنا غادي نجي ندير واحد لا فورم اخرى تحت منها دونك نمشي انسيرسيون فورم وناخذو توجور ريكتونغل وغادي نديرو تحت من هادي دونك انا كنتحكم في لارجور اي لوتور ديال لا فورم سينون باغ اكزومبل انا درت هاد لا فورم كي هكا بغيت نديمينيي في لاوتور كنجي لهنا عندنا في لا تاي في الجروب تاي عندنا جوج ديال لي زوبسيون دونك لوبسيون الثانيه هي لارجور دو لا فورم دونك هذه كتحكم في لارجور ديال لا فورم يعني نزيد او نقص في لارجور والفوقانيه لاوتور دو لا فورم يعني كتحكم في لاوتور فوي بانني يمكن ليا نتحكم في لاوتور سينون كنجيب لا سوري في هاد لي بتي ريكتونغ اللي كاين هنا لتحت هاد بتي كارو هنايا حتى كتندوب الفلاش ونشوف انا لا لارجور لاوتور اللي بغيت انا غنبدل لا كولور دو رومبليساج دونك غنمشي هنا عاوتاني ستيل دو فورم غناخدو لا ميم كولور تري بيان عندنا هنا ان تكست دونك غندير دوبل كليك هنايا باش يعطيني كيرسور هنايا ونكتبو soirée voilà entrée Halloween d'accord voilà غادي sélectionner le texte maintenant وغادي نكبر شويه لا طاي غنعطيه باغ اكزومبل 72 في لا طاي وغنديرو غرا دونك الا رجعنا للدوكيمون حنا خدامين عليه هنايا الالينيومون ديال لو تكست ديالنا راه توجور غوش مي هنا غنزيد غير غنغومونتي غير في الغوتري داكوغ دونك ماشي غنجي غندير الينيومون دروات نو حيت الا درت الينيومون دروات رد معايا البال هنا اش غيعطيني كندير الينيومون دروات التكست كله كيديبلاصا فيغ لا دروات وحتى الالينيومون كتولي من لا دروات هنا ا دروات دو كيرسور ولا دروات دوكيمون داكوغ حنا بغينا الالينيومون تبقى غوش دونك جو في انولي تبقى بحال هكا غير غادي نزيد في الغوتري غيكون عندنا غوتري غوش يعني غوتري افون لو تكست دونك نجيو هنا كندي دو بوطون عندنا الاولى هذه سي ديميني لو روتري رابروشي لو باراغراف دو لا مارج هذه كتقرب ليا لا مارج وهذه العكس ديالها كتبعدها على لا مارج داكوغ لا مارج غوش بيان سور دونك انا غادي اوغمونتي لو روتري غوش لاحظوا معايا كنزيد كنشوف انا وهنا كيبان ليا في لا غاك شحال بغيت انا في الروتري سي بوزون بغيت مثلا 9 سنتيم ولا بغيت 10 سنتيم داكوغ دونك في حالتي الا زدت بزاف في الروتري يمكن لي نرجع بهذه اللي قلنا سي بور ديمينيي ولا ريدوير لو روتري فوالا داكوغ les images maintenant donc des images soit télécharge des images sur Google ou ديرهم هنايا ولا كتاخذ des images clipart donc كتمشيو insertion غتلقاو image clipart donc image en ligne ولا image clipart donc انا غناخذ هاد image ولي دوسي انا ديجا عندي ان دوسي داير فيه لي زيماج ديالي داير في الديسك لوكال دي غنمشي لديسك لوكال دي وغادي نقلب على الدوسي اللي فيه لي زيماج clipart داكوغ
هنا هو هذا، وهنا نقلب على اون ايماج، ندخل باغ اكزومبل ناخذ هاد الايماج. سي فوالا تمشي جوجل وتيليشارجي تختار ليماج اللي بغيتي نتايا على حساب الدوكيمون اللي بغيتي تخدم به. دونك ناخذ اون ايماج كما كانت، حنا كيهمنا هو ملي كندير ليماج اش خصني ندير. دونك غناخذو باغ اكزومبل سي با ناخذو هادي صافا. فوالا دونك ليماج انا باش نتحكم في لومبلاسمون ولا في البوزيسيونمون ديالها خاصني ضروري نبدل لابياج، ستيل دابياج. دونك عندنا دو بوسيبيليتي، سوا في الفورما وكنجيو لابياج وكناخذوا لابياج اللي بغينا. دونك في هاد لوكا اللي عندنا حنا غناخذو دوفون لو تكست، داكوغ. سينون يمكن لي ندير بوطون دروا وغنلقى ابياج دو تكست، ابياج، وناخذو l'habillage devant le texte, d'accord. Qu'un d'autre cas, on a rapproché ou là derrière le texte ou devant le texte, c'est حسب اش باغي نتايا. دونك هنا هاد ليماج دابا يمكن ليا نديبلاسيها، جو لا ميتر ايسي باغ اكزومبل، ويمكن ليا نتحكم في لاطاي ديال ليماج ديالي نكبرها شويه. سي بون ايسي باغ اكزومبل غادي انسيري ان دوزيام ايماج. دونك غنمشيو انسيرسيون ايماج، غندخل لو دوسي اللي ديجا غناخدو باغ اكزومبل هادي. دونك هذه غنمشيو غنديرو لها لابياج حتى نفس الطريقه، ابياج بوزيسيون باردون ابياج ونديروها دوفون لو تكست. سينون كليكي بوطون دروا ابياج ونديروها دوفون لو تكست. تري بيان. باغ اكزومبل هاد ليماج غنديروها هنايا وغادي نكبر في لاطاي ديال ليماج ديالي بحال لي فورم اوتوماتيك في هاد لي بتي كارو هنايا، ويمكن ليا نكبر ليماج ديالي. سي بون. دونك فوايي بان الدوكيمون خدمت فيه لي فورم اوتوماتيك وخدمت فيه لي زيماج، وشفنا كيفاش يمكن ليا نتحكم في الغوتري ديال واحد التكست. دونك سوا اوغمونتي الغوتري ولا ديميني الغوتري، داكوغ. فوالا دونك حنا كملنا ليكزيرسيس ديالنا. يمكن ليا نزيد واحد لا كولور دو فون، كولور داريا بلون. غنمشيو للكرياسيون سيل فو بلي، غنلقاو كولور دو باج، لا كولور دو باج. دونك غناخدو اون كولور par exemple, on a de la couleur. Je vais l'enregistrer sur le bureau. Donc, comme je dis, fichier, enregistrer sous ordinateur. On a l'emplacement que j'ai fait le bureau. On a un nom, donc invitation par exemple, nom de fichier. On dira invitation. On a enregistré sur le bureau. Enregistré. Vous voyez ici, sur la barre de titre, donc غادي نسد دابا لو فيشي، وبيان سور غادي نلقى سور لو بيرو انفيتاسيون ندخل ليه. دونك هذا هو لو دوكيمون ديالنا. دونك نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هذا الدرس ان شاء الله غنشوفوا كيفاش نخدموا على لي فورم اوتوماتيك في الوورد. نورمالمون عندنا ان دوكيمون، عندنا واحد لو تكست بحال هذا، غنحاولوا نخدموا عليه في لا ميزون فورم ديالو او جيتو دي فورم اوتوماتيك باش في الاخر نحصلوا على هاد الريزولتا هادي. فوالا باش يعطينا هاد الشكل هذا. دونك هنا فويي بان عندنا دي فورم اوتوماتيك، داكوغ. دونك غنرجعوا للبروغرام ديالنا ولا نرجعوا ليكزيرسيس ديالنا سيل فو بلاي. دونك هنا اول حاجه غنبداو بها هي لا ميزون فورم ديال لي تيتر. دونك غناخذوا لو بروميي تيتر، نورمالمون خاصو يكون سونطري. دونك لالينيومون سونطري غنديروه اون غرا، ستيل غرا، ولا طاي نقدروا نزيدو من هنا. دونك سينون نخليوها لا طاي 14. غناخذوا هاد التكست حتى هو هذا، حتى هو غنديروه سونطري، سي بون. غناخذوا لو دوزيام تيتر لو سو تيتر ديالو، داكوغ، غنديرهم سونطري. لو تيتر غنابليكي ليه لا ميزون فورم اللي ابليكيت هنا، يعني غنديرو غرا ولا طاي 14. دونك غنديرو غرا ولا طاي فوالا ديجا 14، داكوغ. غنمشيو لهاد لي 3 لين هادو غندير لهم دي بيس. دونك غنسيليكسيوني هاد لي 3 فراز هادو. دونك باش نابليكي ليهم ستيل بيس كنجيو هنايا في الغيبون اكاي، فوايي. دونك ديجا انا داخل الغيبون اكاي، كنكليكي على هاد لوتي على هاد لو بوطون على هاد لا كوموند هنايا، غنلقاو بليزيور ستيل دو بيس. يمكنكم تختاروا لا بيس اللي بغيتو. دونك انا غناخد باغ اكزومبل هاد لا بيس هادي، سي بون. دونك غنمشيو دابا لا ميزون فورم ديال لو تابلو. دونك لو تابلو بغينا لا بروميير لين تكون سونطري غرا ونديرو واحد كولور دو فون. غنسيليكسيون لا بروميير لين ندير الينيومون سونطري وغنديرهم غرا.
pour appliquer la couleur de fond, quand je vais l'outil هذا pot de couleur, cliquez sur la petite flèche وكتختاروا une couleur. Par exemple, on a la couleur. C'est bon. Donc, نكملوا في la mise en forme ديالنا. هذا l'outil هذا حتى هو غنديروا gras centré, la taille 14. Donc gras, la taille غنزيد في la taille 14 وغنديروا centré. Très bien. Donc maintenant, غنمشيو نابليكيو des formes automatiques. بحال كيما عندنا هنا في l'exercice ديالنا. Donc voilà. نرجعوا نكملوا الخدمه ديالنا. Donc d'abord pour insérer une forme automatique, donc on dit insérer, c'est-à-dire غنمشيو للمنيو insertion, غناخذوا forme وغناخذوا trait. D'accord. Voilà, un trait. Donc il agit directement رسمته بلا souris, يعني كليك ريسي فونسي ديسي يقدر ما يعطينيش ما يكونش بيان اليني ما يكونش مقاد. ان ديبيتون نورمالمون ملي غادي يرسم واحد لا فورم اوتوماتيك بيان سور ما غاديش يجي بعبر داكور ما غاديش يكون زيرو في لاوتور باغ غادي يكون مايل شويه. دونك هنا كاين دو بوسيبيليتي. لا بروميير بوسيبيليتي هو انه نجي هاد لاوتور هذيك نلقاها هنا في الفورما. راه باغ ديفو ملي كترسم واحد لا فورم كيدخلك المنيو فورما كتجي لاوتور داكور لاوتور دو لا فورم ترجعها زيرو. هذه لا بروميير ميثود. Deuxième méthode, on a mis la forme, on dit la touche Shift. D'accord. La touche Shift. Donc je vais montrer la touche Shift finale. Il y a la touche majuscule. D'accord. Il y a l'image Shift. D'accord. Ou la majuscule. Donc, quand on marque la touche Shift, quand je viens là, on va dessiner la forme. D'accord. À ne pas relâcher la touche Shift. Quand on ressemble la forme d'Yali. Donc on a, pardon. Donc on va cliquer sur la forme. C'est bon. Donc pardon, on a changé la forme, une flèche. Donc on a dit insertion, forme, on a la forme, trait. On a dit la touche Shift. D'accord. Restez enfoncé. Voilà. On trace la forme. C'est bon. Vous voyez maintenant la hauteur 0. D'accord. Donc en général, on a l'épaisseur de le trait, on a le contour. On a une couleur. Par exemple la couleur verte. On a le contour, on a l'épaisseur cette fois-ci, on a par exemple 6 points. Très bien. Pour l'alignement de la forme automatique, je suis concentré, d'accord. Quand je vais aligner, donc on a la forme d'avant, et vous voyez, on a le format. Donc je vais aligner, on va centré. Très bien. Donc pour les autres titres, on a la forme automatique. Non, pas la peine, on a copier-coller. Donc soit on clique la forme du bouton droit, copier, on dit coller. Sinon, on va la méthode qui est جديدة نشوفوها أول مرة. Donc la touche contrôle cette fois-ci. La touche contrôle هي CTRL. عندنا جوج ديال الكونترول كاين à droite كاين à gauche. CTRL. Donc كنقمرك على touche contrôle. Donc restez appuyé كنبقى rester foncé كنقمرك على touche contrôle. وغنجي لهاد لا فورم هادي كتعطينا واحد فلاش مع بلس. Donc كنبقى مكليكي بوطون gauche on déplacer ونجر la forme ديالي vers le bas. Voilà. غنجيبها تحت من هاد. Voilà, ben donc il y a la forme je peux dire c'est bon. Je relâche la souris maintenant et je relâche la touche contrôle. D'accord, ranger aligné, on dit recentrer. Très bien. Pratique une troisième forme. Donc donc la touche contrôle. Quand on marque la touche contrôle, ne pas relâcher la touche contrôle dans le télécom. On gère la souris, on clique bouton gauche, on gère la forme d'elle, ça passe les bris et je relâche la souris. On gère aligné de la centrée. Très bien. قالت لنا حاجه وحده قال لنا هذيك الشيمه. دونك نورمالمون هاد الشيمه باش كنصاوبوها حتى هي غنصاوبوها بدي فورم اوتوماتيك. دونك حنا نورمالمون غنمشيو لانسيرسيون فورم وغناخدو ريكتانغل. فوالا الرسم غير واحد وغندير ليه كوبي كولي ولا غندير ليه كونترول ديبليكي بلا سوري. Donc on a la couleur de fond par exemple. Donc la couleur de fond بالنسبه les formes automatiques كنجيو soit le remplissage من هنايا ولا كتكليكيو على style de forme وتختاروا la forme la couleur اللي بغيتو نتوما. par exemple ناخذ هاد la couleur هادي. très bien. donc la forme ديالي ديجا واجده غندير لها كوبي كولي ولا غندير لها كونترول ونغليسي بلا سوري. كونترول دونك عندنا وحده جوج ثلاثه اربعه فوالا عندنا 5 ديال لي فورم. غنفيريفي في الدوكيمون عندنا فوالا عندنا 1 هنا 2 3 4 وهنا عندنا 5. دونك 5 ديال لي فورم اوتوماتيك غندير لهم لا ليزون بيناتهم. دونك نقدر نكبر في لي فورم اوتوماتيك بيان سور سي سامبل سي فورم اوتوماتيك نتحكم فيها في لارجور ديالها في لوتور ديالها با دو بروبليم. فوالا
نكبر شويه هاد لي فورم هادو حيت غادي نزيد فيهم واحد التكست وغندير لهم لا ليزون نديروها بلا فورم تري. دونك غنمشيو للفورما، دونك انسيرسيون فورم غناخدو تري. دونك غنديسين دابا واحد لو تري فيرتيكال هو الاول. دونك انا غندير لا توش شيفت باش يكون عندي واحد لو تري يكون بيان اليني داكوغ، تكون قاده. دونك غنجي غنرسم هاد الفورم فوي بان كيمشي بحال ندير واحد لا ريكل داكوغ. فوالا جو غلاش لا سوري تري بيان وغنعاود ناخد فورم اخرى من هنايا. سينو كنمشي لانسيرسيون الا كانت مسيليكسيون واحد لا فورم كيدخلني للفورما وكيعطيني فيها حتى لي فورم. دابا نزيد دوطخ فورم سينو نكملو بانسيرسيون باش ما ندوخوش كترش عليكم تري شيفت. فوالا غندير لا ليزون ديال هذه الاولى ونديبليك هاد لا فورم. فوالا غندير كونترول حتى كيعطيني بلوس. فوايي الكيرسور كيولي عندي واحد فلاش بلونش مع بلوس. كندير كونترول نقمر لا كونترول وبلا سوري بوطون غوش اون ديبلاسي. فوالا الاولى هو ما كتطلقش كونترول كتطلق لا سوري جو لاش لا سوري داكوغ. فوالا حتى كنكمل باردون حتى كنكمل الشيما ديالي. وكذا كنربح شويه الوقت ماشي بحال ملي كدير كوبي بوطون دروا كوبي وعاود دير بوطون دروا كولي. حنا نقدر ندير غير بلا توش كونترول مي لي دو ميثود راهم صحيح داكوغ. دونك غادي اجوتي لو تكست. دونك سي سامبل بور اجوتي تكست غنديرو بوطون دروا وكندير اجوتي تكست داكوغ. ملي كنبغي نكتب على واحد لا فورم اوتوماتيك كنكليكي على بوطون دروا حتى كيعطيني واحد 4 فلاش. وهي ايسي باغ اكزومبل كيعطيني 4 ديال الفلاش كنكليكي بوطون دروا ونقول لي اجوتي دو تكست وديك الساعه نكتب التكست ديالي داكوغ باش في الاخر كيعطينا هاد لو ريزولتا. سي بون فوالا وصلنا للفان ديال ليكزيرس ديالنا. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا. نشوفكم الدرس الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.